كاري تيرنر. أطلق على كاري لقب الرجل المطاطي لأسباب وجيهة، حيث يتمتع جلده بمرونة فائقة ليس لها نظير في العالم، وقد لوحظت قدرته على شد جلده عندما كان بعمر 4 أعوام، واعتاد أفراد أسرته أن يستعرضوا قدراته أمام أصدقائه. والسبب في هذه المطاطية لدى كاري تيرنر هو إصابته بمرض يسمى متلازمة إيلر دانلوس، والذي أثر على بشرته. عمو حاجي. عمو حاجي رجل إيراني يبلغ من العمر 80 عاما، ولم يستحم منذ 60 عاما، ويعرف بأنه أقذر رجل في العالم. كذلك يدخن سجائرا مصنوعة من روث الحيوانات. والسبب في عدم استحمام حاجي هو تعرضه لصدمة عاطفية في شبابه. شاندرا بهادور دانجي. شاندرا بهادور دانجي هو أقصر رجل في العالم، حيث يبلغ طوله قدم واحد فقط. لقد تمكن من تحطيم الرقم القياسي العالمي بفضل قصر قامته، وهناك أدلة دامغة تثبت أنه أصغر رجل في التاريخ. وقد ذاع أمره بعد أن شاهده أحد مقاولي الأخشاب في قريته، وعاد إلى منزله ليبلغ وسائل الإعلام المحلية بقصته. والسبب وراء قصر قامته هي حالة من التقزم البدائي. ليونيد ستادنيك. ليونيد ستادنيك هو أطول رجل في أوكرانيا، حيث يصل طوله إلى 8 أقدام و5 إنشات. عندما كان في 14 من عمره خضع لجراحة في المخ أدت لإصابته بورم في الغدة النخامية، مما تسبب في إطلاق كميات كبيرة من هرمون النمو. ولذلك سجل ستادنيك ضمن موسوعة جينيس للأرقام القياسية في عام 2007، وقد توفي في عام 2014 إثر إصابته بنزيف في المخ. يوزين هاوان. يوزين هاوان هو أكثر رجل مشعر في العالم، حيث يغطي الشعر 96% من جسمه. وقد بدأت تلك الحالة بالظهور عندما كان عمره 2 عام. ويخضع زين هاوان حاليا لعلاج يشمل إزالة الشعر بالليزر، وكان قد حاول دخول مجال موسيقى الروك كي يصبح مشهورا لسبب آخر. بول كاراسون. سطعت أضواء الشهرة على بول كاراسون منذ عدة سنوات عندما تحول لون بشرته إلى اللون الأزرق، بعدما خضع لعلاج من التهاب جلدي بواسطة الفضة الغروية، والتي تسببت في إصابته بحالة تسمى التصبغ الفضي. ومع لحيته وشعره الرماديان أصبح مظهره شبيها بالسنفور الأب. وقد توفي كاراسون عن عمر 62 عاما إثر إصابته بأزمة قلبية. رالف باك هولز. يحمل رالف باك هولز لقب الرجل صاحب أكبر عدد من الحلي المثقوبة في العالم، فهو يحمل ما يزيد عن 100 منها على وجهه وجسده. وقد اكتسب هذا الرجل الألماني شهرته عن جدارة، وقام بأداء بعض العروض حول العالم، ولكن العام الماضي تم منعه من دخول دبي دون إبداء أسباب. ولكن لا يصعب التخمين أن مظهره الغريب لا يتلائم مع زيارته لبلد محافظا نسبيا. باتريك دويل. يعرف باتريك دويل بأنه من أثقل الرجال في العالم، حيث يصل وزنه إلى 1023 رطلة، ويقيم في جراند ايرلاند في نيبراسكا. ولم يتمكن باتريك من مغادرة منزله أو حتى القيام من فراشه طوال 7 سنوات. وخلال نقله إلى المشفى تمت إزالة إحدى جدران منزله ليتمكن من نقله خارجا. وقد خضع باتريك دويل لجراحة في المعدة، وخلال عام واحد انخفض وزنه بما يقارب 570 رطلة. دادي كاسوارا. يعرفه العالم باسم الرجل الشجرة، لكن هناك المزيد في قصة دادي كاسوار بخلاف البثور الشبيهة بلحاء الشجر. لقد خضع لجراحات عديدة لإزالة هذه البثور من قدميه وأصابعه كي يتمكن من العيش بشكل طبيعي. وكانت حالة هذا الصياد الأندونيسي قد بدأت عندما جرحت ركبته في إحدى الأدغال وتلوثت بنوع من الفطريات.
بارايان شاو. في سنة 2015 نجح بارايان شاو في الفوز بمسابقة أقوى رجل في العالم للمرة الثالثة في حياته، وقد أجريت المسابقة في ماليزيا في تلك السنة، وتمكن شاو من الفوز بها بعدما رفع 975 رطلا. وهذا الرجل القوي البالغ من العمر 33 عاما خاض منافسة ضد من يدافعون عن لقبهم، وكان شاو قد سبق له الفوز بالمسابقة في عام 2011 و2013.